أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون والمؤمنون میم حمزہ پیش مو والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. پہلے عین پھر ہا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا. لام الف زبر لا، تا پیش تو، حمزہ الف زبر آ. ربنا لا تؤاخذنا، کھینچیں گے مد 3 الف کے برابر. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. یہاں پر جھٹکا لگے گا. او اخطأنا، حمزہ واو زبر او، حمزہ خا زبر اخ، او اخ، تا حمزہ زبر تا، او اخطأ نون الف زبر نا، او اخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا. نون الف کو کھینچیں گے کیونکہ اس کے اوپر مد ہے. ربنا ولا تحمل علينا إصرا، یہاں پر اخفا کریں گے، ناک میں آواز کو چھپائیں گے. علینا اصرا کما حملتہ، اس طریقے سے ہم وقف کریں گے. کما حملتہ علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
أنت مولانا فانصرنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم